على مود من ناكل نتعشى نمر على ابويا. هذا ايش بيه الاخ؟ ايش بيك؟ حمودي تعال. ايش بيه هذا؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ شنو؟ من سوى بيك؟ اخ من ضربك؟ منو؟ ضياء؟ هاي هنا ضربك؟ ضياء؟ يلا بالله هذا قدرت على هذا الفقير. امشي انا هسه حاكي ضياء. وينه؟ ضياء امشي امشي انا على المطبخ. تعال امشي. ها كرار تعال ضياء. ها كرار اقف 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 هذا عفوا ضياء ليش هيك وياه؟ كرار ضربني وضربته، شو تريد نسكت له؟ ما تدري بالاخرس انت خبير؟ اجي ضربك بدون سبب، هو اصلا فقير وكل شيء ما يسوي. وهذه الشغلة الثانية، قلت لك شنو يطلع من عندي تجي تقول لي ليه؟ ضياء هسه يجي الحجي وانا اعرف شو احكي وياه، صاير تتمادى كلش هواي، فهمت لو لا؟ امشي امشي عوفه عوفه حمود. انا هسه طرده. يلا اقعد اقعد تعال اقعد اقعد استراح اقعد. والله انا هذا غير عليه، وهذا كفن فقير هيك قاعد يسوي بيه ضياء، زين لو لا؟ حبيبي يلا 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 عادي. يا وين يلا يلا هسه تروح هسه تروح. شوف توجيع توجعك. يلا يلا هسه يلا عين امشي احنا خل نروح امشي. يلا احنا رايحين هسه نرجع. يلا يلا هذا هم مسكين والله لا خير. زين اقول لك كرار هو مضروب خطيه منه، ليش لازم عينه منه؟ مو هذا الاخرس فاهم وصوت فيه، هذا هو يندق بضياء ويتحارش فيه. والله فقير. بس انا على الضياء. يلا امشي خلينا نروح عين امشي. اخوي ما تقدر تستريح. والله اخوي خابرونا الحجية كلش مريضه، وديتهم ورجعت المنزل. امشي عندي شغله وياك امشي. امشي اخوي امشي. خيرك اخوي احكي. هذا الاخرس ضربته ورايح قايل الكرار، وكرار قال لي بس يجي الحجي اقول له عليك وخاف يطردوني، لازم نتفق انا وياك ونطلع لنا فد مكسورة على كرار ويجي الحجي ونقول له عليها. بسيطة يا حجي. ابا ابا شنو هالوساخه هاي؟ كلها ما ساقين حتى الزريع. ضياء ضياء ابا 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 هاي شنو هاي؟ هاي شبيع عنك؟ ابا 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 شنو هاي؟ ضياء هذا هيك مسوي بيك؟ ابا ابا امشي امشي حبيبي امشي. ضياء ضياء وينك؟ ها حجي ليش هيك ضياء مسوي هيك بحمودي؟ انا ايش قايل لك عليه وشو موصيك عليه؟ لا حج هذا مو ضياء، هذا الاخرس كرار جاي يدفع علينا. تعال بضياء وضربه وشرد اثنين عيوني وانا شاهد على هذا الكلام حجي. هذا المسكين هيك يسوون بيه. حجي شغله ثانية، كرار جاي يغلط على امي وكل جاي يتجاوز عليه، وتعرف بي انا ايش قد احب امي. حجي واحنا لخاطرك ساكتين، ترى كرار جاي يسوي لنا شغلات ما تنعقل وكل زين تدري بي انا ما اتبلى على كرار، كرار اخوي وصاحبي، بس هو جاي يحل بالاخرس علينا انا وضياء. زين هسه كرار وينه؟ كرار جت عليه ست ملاك اخذته وراحت. ابا اسمعوني كل الزين اثنيناتكم ثلاثتكم، هاي اخر مرة تصير هنا بالمزرعه، انا جايبكم هنا على باب الله، مو تدورون مشاكل، اي شيء يصير بالمزرعه تجون تقولوا لي، فهمتوا ولا لا؟ صار حجي دلع. صار حجي تدلع. روح شوف شغلكم، امشي حمود. حمودي بابا بعد مالك شغل بيهم، اللي يحكي وياك قبل تجي تقول لي لي. هاي ملاك اتصلت علي. ها بابا ملاك، روح حمودي شوف شغلك حبيبي. استوني طلعت من المكتب وجيت للمزرعه، انت وين؟ شو ما شفتك؟ انت شلون ضرب الاخرس؟ وبيمن ضربته؟ اخوي هاي تنحسب علينا واحنا قوة نريد نطلع رواحتنا، وما لك علاقة بكرار، دباره يمي. اخوي انت جاي تشوف كل غلط يسوونه يذبونه بروسنا، وهذا كرار خوف لا يطيح بيدي الا اشرب من دمه. مالك شغله. راح اروح احرق الماطورات واذبها براس كرار. ايولك هاي خوش طريقه، بس شلون راح تذبها براس كرار؟ اروح احرق الماطورات ومن يجي الحجي يسالنا من احرق الماطورات اقول له كرار، وبس يريد شواهد انا اصعد عليه. والله كفو منك، هاي احسن طريقه. نحرق بيها كرار. يلا امشي. كرار بس راح انزل للاسواق وارجع لك، تمام؟ انا انزل بمكانك، ايش تردين اجيب لك ملاك؟ ها كرار انا عندي شغلات اريد اجيبهم واجي، تمام؟ يلا تمام براحتك. لا عمار. هلا بست ملاك، الصدفة الحلوة. عمار انت شو تسوي هنا؟ وليش لاحقني؟ ليش وقت تبقى تلحقني انت؟ تروح من هنا لو اصيح باعلى صوتي والم العالم عليك. ما اريد اي صوت عالي، ان كلمتين احكيهن وياك واروح، فهمتي لو لا؟ اي صفة انت جاي تحكي وياي؟ انت صرت ماضي وخلص، واني نسيتك. اسمعي، اللي مخليته مسؤول على المزرعة وعلى اساس حبيبك، ترى هذا ما راح يدوم لك ابد، ترى طابلك على طمع، خاف سمعك كلمة كلمتين باكر يعوفك وراح تتندمين. هذا اللي تحكي عليه تبرع لي بكليته واشرف من عندك بألف مرة، خليها ترجع باذنك. اذا ما تبتعد عني وتبتعد عن حياتي ما تلوم الا نفسك. بخر عن وجهي. أنا آسفة بس لا تأخرت عليك. يا قلبي كلش عادي، ما عندي شيء. بس ايش بيش ملاك وشو؟ على بالي ما صار شيء. حاتم في الله ما في شيء، ما صار شيء. روح يلا.